تحياتي لكم، يسعد لي اوقاتكم جميعا، ربي يسعدكم غوالي. زين جزء الناس راح تشوف الفيديو ده، الفيديو قديم. لا الفيديو مو القديم قديم يعني، الفيديو طبعا عندي على القناة فيديو مرتب وكله تمام، بس في مشكلة صغيرة اللي هي الصوت ما كان يطلع معاي. طبعا ضحكت عليه على اساس ان التسجيل وكله تمام مثل الليلة، طلع ما بي صوت. طيب مو بيدي يعني، وفيديو حلو يعني، جايبين كيلات بلاوي ماخذين الجيم. اخر شيء نحذفه اكيد لا. بكل الاحوال الفيديو ان شاء الله يعجبكم ومرتب يعني، صوت قواس، صوت حكي انا والناس اللي معاي مو طالع، انا والشاب اللي معاي. بكل الاحوال راح نحط هيك نغمة او موسيقى خفيفة تغطي عنا الصوت. تحياتي ليكم وربي يسعدكم. طبعا واللي يشاهد الفيديو لا ينسى الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. شاهد الفيديو من ضمنه بيه لقطات حلوة وابداعية، ان شاء الله يعجبكم مشاهدة حلوة. طبعا انا قصدا طولت المقدمة، راح نحطها من ضمن الفيديو. تحياتي ليكم وربي يسعدكم.
حكيت عندي صار مشكلة للتسجيل، وانه قطع للتسجيل انتزعت، وحاليا الوضع ما يسمح اجي. نحكي الصراحة يعني ما بداعي للف والدوران والحكي على هذا. هذا الحكي المفروض نحكي. طبعا إذا حبيت تدعم الشخص وعجبك محتواه لا تنسى الاشتراك بالقناة ولايك للفيديو. هذا بدي على التعليم، هذا هو مطلع باي. تحياتي لكم.